ولا يمدوك الزوارة تنمية التمويل قرايب تنمية تم قرانتي شراوي ديوسان صبحاكي أردية تنمية في الكاركتير باسيفيك دو لا مانيفيستاسيون خاطر لا ريمور تزوار بلي غادي اللي هذا الزون الصابوتين اكسيتيرا يعني لا بروباغوند تزوار هي كان كون كوا اون فا الي سابوتي غادي نثنمير تشرب ديوسان dans un cadre civilisé. Nous sommes pour défendre Aftmourtagui, mais c'est pour saboter Aftmourtagui. Et on va le démontrer à ça, on va le démontrer à ce cas. Et on l'a démontré déjà dans le passé. On va le renouveler. Nous sommes des صوت علينا أين الغاشمة راهي تخمم السوسمية. Ce que les gens pensent tout bas, nous sommes à tenir haut, tout haut. باش تسل المرة خاطر نعلم داش يبقى راح نمدن كتو الدار نعلم داش يبقى راح نمدن داكي غورنا السونتر فيل مي هو هادي فقنا بزاف سيدي مدن لا تساكوذن بيان سور سي هومان سي نورمال الغاشي هذا شكري الغاشي يسعى الطمع سي هومان سي نورمال الغاشي يسعى الطمع هذا مقلن كان مشي راه بروفيتي ذي الحق نسن اون كوندان با لي جون افان شتاكي نو ساد ادنيني الحق بور تو الموند وهذا الشيء غادي بونا ذاكي شغل النظام عاون دنيني ثورة. Il faut avoir le souffle long, c'est-à-dire حرزت شوية الجهد نون باسكو ونحبس راه ديال النواس باسكو من نقول دي تسارا لي ريزولتا تسنرا كيوث لاكسيون لا كيو نواس ماشي محال قروي سنة سنين اثن جاتني صراغيه طيجه الساقيه هذا عيونا دقلنا خم ابا ومن بعد نلي البيرو وذا وستثلث في الحوم كوم دابيتود. On c'est le test, c'est le premier test. La protestation elle ira jusqu'au bout. Jusqu'au bout, c'est-à-dire حشم انبض المقصود. Quel que soit العذاب. راه نسعو quel que soit الخسارة راه يتسمى الخسارة النغرة راه داوي. الخسارة العذاب يعني. Parce que les objectifs ils sont nobles يعني المقصود النار ذي المقصود يعني المصلحة للشعب ذي لي دروا ذي زرفان ذي الحقوق قمداني تعيشن دقيق على جلب واش تقي معليش نعتب هاك نعتب ويا كيسوفها في فرنسا تنعتبني قال يتناغنا في الحقوق نسن تورا. Alors nous sommes des الصوت علينا يتخمم من الغاشي السوسمير دونك ذا شو نتقلب هاد النينيس الصوت علينا نخدم انا بال نخدم ان ريزومي دي بروبليم جينيرو يعني بروبليم يجمل يتعيش الغاشي اون فاي ثورة اون فاي اسيي اثني نسفهم شويه رابيدمون باش نستعيو يرا ومن بعد كذا إلا قيثو الدار إلا تمدين زمرنا أد تفهمن دون الديتاي اللي سمعنا من بعض الاثنين باش تعلم يعني سا كونسيرن تو الموند. Alors le premier point ثاني عنان المساواة يعني ليغاليتي جيرتو الدار
تودار باش تفرقض إلا قد تفرقض يراسنت دون لي مويان سي هكاكيا يفرقن تودار هكاكيا يفرقن الغاشي يون في كاسين يبغى يون السكرة يون زوز راس السياسة هي تقديم تعدان فلاس العوام تقدمت مليح وما زالت تكمل السياسة هي نساعدني دابور ستوب لي مويان يتساك الدولة إلى خيرات دارت أساوي الحقيس. Il ne doit pas y avoir de différence, de discrimination. يعني هذه التفرقية شدرت تصاير. Alors dans le détail, Kabouilang Sadert il peut expliquer quels sont les problèmes qui تعيش كتدارتيس. لا شو لي بروجي تعسى لا شو لي دوموند يخدمن لا شو لي ديمارش لا شو لي ريزولتا نتوالي سوالنا une grande différence de traitement هي تدار تصاير. alors nous سادتني ثاقي وتنقبل راه nous allons demander des comptes et nous allons demander est-ce qu'une répartition des moyens تمقير تدار على حسب البوزوان على حسب الميريت. Le deuxième point, il est important. Le deuxième point, que la commission normalement devait distribuer. Alors, les logements sociaux. La liste, خدمنا لا ديستريبيسيون فرقنت ستوفرا وهنا تفيشي لا ليست يكون تفيشارا وين يبينيفيسي ناس لحقيت لا كونفوكاسيون دابور إلا قاس علمم اسمنا ثماك لا ليست 48 heures après ils sont obligés par la loi d'afficher la liste dans les édifices publics. C'est-à-dire un mag la mairie, un mag la daïra, même Gzouder. Même dans les villages, ils doivent afficher la liste. When ils يسعى القانون اللي يخدم الركور على الولاية. نثني القانون اللي absent. On n'affiche pas. Alors la rumeur circule. أثنو غني خمين أثن زنزن تنسي صورديا أثن فكاني العسكر أثن فكاني برانيا إيوا شو كتنشتاقي تاقيني يعني سي ان ميبري سوكس القدر وحسبنا له. Alors dans un premier temps il faut que cette liste soit affichée publiquement au niveau de la PC, au niveau de la daïra, même au niveau des villages. On ne va pas les obliger, mais même dans les villages doit être affiché. باش هذا علم الغاشي ابنه متفكان ما وين تستاهل لنا خطير ما القوام يخدمنا في السوق تاع مارشونداج تاع العباد سي لي بروميس دي يخمنوا تنتسلسنا راه هذه وحده ما يفقد الحال باللي خامنا كي ورحنا لي قاعد تستاهلن اون فا لي زانولي وي قاعد يستاهلن هذا وين يخمن نسد وتنسكسر يمكن لا ليست نسرى باش نحرم الغاشي وين يستاهلن الله يبارك يا وين خام في مانيس مي وين يستاهل راه قبل راه ماذ ولا ميد يستاهل غير كي لا هنا يثدنا باش انا نكشك خاطر الغاشي تزال انوثني باش هذا وين ينوثني ودنوسانا وين يمكنني ils affichent publiquement